شلونكم؟ يقول لك الضرب بالميت حرام. يعني مو معقولة دا اتفاجئ هيك باصدقائي. معقولة كانوا ما يحبوني؟ معقولة كانوا يجاملوني، يجون يقعدون ياكلون ويشربون ونطلع ونطب ونروح، كان كله مجاملة. يعني ولا واحد يحبني؟ زين ولا واحد على الاقل كفشه غلطه، يعني كتل كتل كتل. ايش بيكم؟ بس انا دا اتفص هواية ببطنهم، كل شوية دا اضغط عليهم. اجا خليني اطلع للسلامات. اليوم ضيفي اسمه احمد البحار. المشكلة احمد طويل طويل كلش، ويعني الله يستر. خلينا نشوف احمد البحار ايش حيسوي. انا وياك ضيفه. انت شاعرة؟ شاعرة. شرف بك. تسلم. شنو رايك بستايلي؟ حلو. حلو؟ لو مو حلو؟ لا حلو. سألني ياسر قال لي شنو اخر اغنية؟ قلت له ابن الباشا. يا ابن الباشا. قلت له شنو مسامح؟ من هو ياسر؟ ياسر سامي. هذا المقدم؟ بوذي. أوج منه. لا وردة. لا. يضوج أول ما جيت. ايه. يا معود. يعني انت أول مرة هنا لو؟ أنا ضيفة وياك. أعرف يعني. أول مرة بتزوجني. يلا هسه شو وقت نطب؟ والله مليت. تدري صار لي ساعة هنا. أنت هسه جيت؟ أنا طيب. صار لي ساعة. مساء الخير، مساء السعادة، مساء الحب عليكم حبايبي المشاهدين. حياكم الله وهلا بكم ويانا وحلقة جديدة وبرنامج ياسر مان. ياسر مان يحييكم ويقول لكم نتمنى لكم يوم حلو وطيب، نتمنى لكم افطار شهي كان وصيام مقبول واجر ثابت باذن الله تعالى. الله يحفظ العراق وكل العراقيين من كل مكروه. يوميا نستضيف نجم صاعد الى طريق صحيح حتى يصل الى النجومية المحلية والنجوميه العربية. نجم حقق نجوميه محليه ويانا اليوم، قدر باغنية يسرق قلوب الشباب ويحبوه ويتابعوه وينتظرون منه الجديد. شخصية حلوة، كاريزما، كلها عوامل محبوب خلته انه يقدر يصل بشمه واحدة الى قلوبكم. الك شمه والي شمه. احمد البحار، مساء الخير. مساء النور عليك. كل عام وانت بخير. انت بالخير. رمضان كريم عليك حبيبي. وعلى امة محمد. شلونك احمد؟ الحمد لله. شلون امورك؟ غالي يا سوري. احمد انت كلش هادئ وهيجي احسك، يعني هاي هدوءك، يعني هدوءك وراه حزن، لو هدوءك وراه تفكير، لو قلق، لو شنو؟ لا حزن. حزن. صاير شيء كلش انه يخليك انه هيك تكون كلش حزين يعني؟ ايه. يعني شيء مؤثر بحياتك كلش يخليك؟ كلش. نقدر نعرفه لو لا صعب؟ لا عادي. شنو؟ اخوي استشهد قبل سنة تقريبا. الله يرحمه. يرحم والديك. الله يرحمه. فبقى الحزن بقلبي، ما قدرت اغيره، ما قدرت. اكبر منك الهدوء هو عامل اساسي بالحياة، بس اخذ من حياتي، اخذ من عمره، اخذ لا اصغر مني، اصغر مني بسنة. الله يرحمه، وهذا رفعه راس لنا كلنا. الحمد لله وشكر. من ما حمله من غيره على بلده وعلى اهله وعلى ناسه، يعني خلانا انه احنا نتباهى به، لو ما هو وغيره وغيره اللي يقاتلون الان واللي بساحات القتال احنا ما نقدر نمشي بطولنا. اكيد اكيد. ولا نتنفس ولا نقدر نمشي باي مكان نوصله. الله يبارك فيكم، احنا نمشي بزودكم وانت لازم تتباهى بيه، تفرح له، يعني انه هو بمكان افضل من على يعني. ابطالنا الحشد الشعب المقدس وابطال الجيش العراقي الباسل والحشد الاكيد العشائري، ورمضان الحشد العشائري، ورمضان كريم عليهم ان شاء الله. رمضان كريم عليهم ان شاء الله، رمضان الانتصارات ان شاء الله يا رب. ان شاء الله حبيبي ان شاء الله. احمد البحار، حتى ندخل دخول تقليدي، عندي فقره اسمها سرعة بديهية. نعم. لازم اسالك اسئلة وتجاوبني بسرعة، okay؟ اي جواب يطلع من عندك مقبول، بس المهم انه انا احس انه انت عندك سرعة بديهية. وحده تقول انا امراة اختلف عن باقي النساء. يمكن عندها سكسوكه. مثل مالتنا مو هيك؟ زينة. واحد تفلسف براسك وقال لك كل شيء توقع بهالدنيا. صفطه براجدي وقول له توقعت بهذا بحياتك بهاي اللحظة. ما دام كل شيء توقع بهالدنيا توقعتها براجدي. حلو بحقك هسه يقول له. زين، حكمة اليوم: الغدرك غدره، شنو رايك؟ ما غدرك هم غدره. ليش؟ تحتي اطلع. زين، مو يخاف يعني يريد يدق الناقصة، مو بعدين يريد يدق الناقصة. على الاقل انت منطياه الواجب. اذ لم تكن جزء من الحل شو تسوي؟ تكون جزء من المشكلة. ايه زين. ايه طبعا. ايه حتى واحد لا يبقى هيك مزهريه، مو؟ تبقى مزهريه. يبقى مزهريه قاعد واقف. حلو حلو حلو. يلا حقيقة حنتقل الى شيء. اخوي احمد البحار، اني اكو مسالة حقيقة تفاجئت، لان انا اتابعك اشوفك انه انت كلش هادئ، احس بيك انه يعني فد مختلف كل شيء، بس من سوينا استطلاع ويا اصدقائك وسالنا مجموعة من اصدقائك حتى نلم عليك معلومة، يمكن لان انا وياك اول مرة نتشاوف حقيقة، يعني اول مرة نتشاوف، ما متشاوفين قبل. فحاولت انه اسال اكثر عدد من الاشخاص عليك. من سالت عليك هواي اشخاص كانوا يقولوا لي كلمة، كانوا يقول احمد خوش ولد بس بيه مشكلة. احمد مشكلته شنو؟ احمد مشكلته انه هو كلش هواية يغار من عندنا، يعني ويحاول يقعد يصمد علينا، يشوفنا ايش نحكي او ايش ناخذ كلمات او هيك، يروح ورانا يخابر على الشاعر ويقول له اقول لك انا سمعتك عندك هيك كلمات اعطينا اياها. مستحيل. ها؟ مستحيل. يعني تشتريها منه حتى لو زايد ورقة؟ لا، حتى من اختار اغنية كلام او لحن ويجي مثلا احد من زملائي يقول لي حلوة وعجبتني، بالعكس يعني انا استعد ادفع فلوسه واعطيه اياها. مستحيل هذا الشيء. زين ليش كلهم اجمعوا على انه انت اهم شيء بحياتك عندك البنات؟ يعني وتركض ورا البنات وتحاول انه اي بنيه تشوفها تحاول تكون وياها علاقة او هيجي على حساب حتى شغلك. يعني حتى اكو حادثه انه انت باحد الحفلات وحده من المعجبات اجوا ياخذون يمك صوره انه انت قلت لها اخبي رقمي. زين، وصارت مشكلة وقالت لاهلها وصارت مشكلة، هاي على اساس انه اكو هيك موضوع. ايش بيك ياسر؟ شنو الحكي؟ لا يعني هاي اصدقائك مو رايي، انا رايي بيك يعني شهادتي بيك من جوا قلت لك انه انا اشوفك بغير طريقه، بس اقصد انه لا حبيبي غلط، ماكو هيك حكي. يعني نريد منك رد لهم لاصدقائك، يعني مو الي. لا حبيبي، لا ارد اصدقائي ولا شيء، بس ماكو هذا الشيء. ما عندك هذا الموضوع؟ طبعا ماكو، ابد ماكو. احتمال يعني مو مضغوطين منك او ضايجين منك انه اكو؟ لا ما حد مضغوط. ها؟ لا كلهم يعني اقصد انه يعني اكو غيره احيانا تخلي واحد يحكي حكي ما حلو او بحق صديقه يعني. بس انا اكيد يعني مو هذا رايي بيك احمد، واحنا نريد منك توضيح حتى الوسط الفني. لا ماكو شيء حبيبي، ماكو شيء. ماكو هيك شيء. ماكو اكيد. زين، ايضا تفاجئنا بمسالة انه بالاستطلاع عندنا استطلاع راي سويناه عليك، حتى كل ضيف يجينا هنا، كل فنان يجي نسوي استطلاع راي عليه. خلينا نشوف شنو راي الناس بخصوص احمد البحار، شو يقولون عليه؟ شنو رايك بالفنان احمد البحار؟ عمي هذا يا هو، انا سامع اشاعة اول اغنية مسجلها بالدين والديانة قاعد تفتر وراه، يا ريت عنده صوت. والله خوش صوت وفيه حنيه، خليه يستمر بانتاجه لان انا احبه. والله جابه على الطرف، صوت صوره كشا مرحبا، لا صوت ولا صوره يعني. والله بنسمع صوته بالراديو اديره، يعني حرامات مطرب، صوته كلش ما حلو. مو جرم هذا مطرب للاسف يعني. حقيقة أنا تفاجأت بهذا الموضوع، لأن أنا أحس أنه أنت تملك يعني خامة صوت، بس الناس يعني هاي محبة من الله والكره من الله، يعني سبحان الله أنه هو التوفيق من رب العالمين. يعني أكو واحد إيش قد ما يشتغل على روحه، إيش قد ما يسوي، يعني يحس أنه الناس ما تحبه. يعني شو تقول لهم هذول اللي هيك يحكون؟ نحترم نظريتهم ورأيهم. تحترمهم؟ أكيد. أستاذ أحمد البحار، أكو بال social media الآن صار موضوع أنه الناس على ال social media هواية يحاولون أنه يدخلون لمواقع، وحتى أصبح أكو صدى لل social media. أستاذ أحمد، أكو صار صدى لل social media أكثر من الفضائيات، لأن أكو متابعين كلش له هواية. عندنا موهبة أستاذ أحمد، عندنا موهبة، هاي الموهبة مسوية ضجة كلش كبيرة على ال social media. يعني عندها عدد متابعين هواية، عندها لايكات هواية، عندها شغل كلش هواية. فاحنا حقيقة جذبني هذا الموضوع. خلينا نشوف على الفيس ايش قد عندها، بس نشوف الفيس مالتها. هاي اسمها لوليتا، كنت شفتها بغرفه المكياج. هاي لوليتا بعدد المتابعين عندها ايش قد؟ 111 مليون و885. okay، رقم كبير يعني. 111 مليون يعني واصله مرحلة عالمية، يعني داخله جينيفر لوبيز. مو جينيفر لوبيز، مو هيك، مو على قولتك جينيفر لوبيز، اكو مبالغه بالموضوع. على تويتر خلينا نشوفها على تويتر شنو؟ بدنا نشوف على تويتر عندها 9 ميجا بايت، يعني 9 مليون عندها. عدد اللايكات مالتها ميجا، اسف مو ميجا بايت، عدد اللايكات 2,373,000. هاي الضجة كلها على فيديوهات شنو؟ فيديوهات منزلتها شعر، هي تقرا شعر وتأدي شعر. حقيقة موضوع اثار اهتمامي. okay، وخلينا نشوف انه شلون وصلت الى هاي المرحلة. نستضيفها، تفضلي. هلا. هلا مرحبا. شلونك؟ شلون الصحة؟ اخبارك؟ شلون كل عام الامور؟ وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. شلون صحتك؟ الحمد لله تمام. اخبارك؟ انتم شلونكم؟ هلا لوليتا. لوليتا كلش جذبني موضوعة انه انت عندك عدد كبير من المتابعين على الفيس وعلى التويتر. اتصلت عليك قلت لك اريد نستضيفك حتى نحكي بموضوع ال social media ويا نجمنا اكيد الاستاذ احمد البحار. صار لك ايش قد بهاي الموهبة؟ 5 اشهر. 5 اشهر من مسوي هاي الموقع وهيك. 5 اشهر ومحصله 111 مليون، مو مبالغه شوية استاذ احمد؟ 111 مليون مو هواية؟ احلام ما جابت هيك أنا الملك. مو انا الملكة ما جابت 111 مليون. ليش شنو؟ يعني عدد كبير، نقصد انه عدد كبير يعني. شو جاي تستهزئ بي؟ لا لا مو دا نستهزئ، العفو، بس احنا ايش نقول؟ نقول انه الرقم شوية مبالغ به. انت يا مواليد؟ مواليد 96. مواليد 96. خلينا نسمع شيء حتى يقيمك اكيد، لانه عنده ذائقة شعرية، لانه كفنان وكمطرب ويعرف يختار الكلمات والالحان فعنده ذائقة، فيريد نسمع موهبتك وحتى نحكي بموضوع ال social media. okay؟ اكيد اكيد. يلا. كله منك، انت اللي خليتيني احبك واحصد من الحب عذاب، وانت قصيتي لي جنح وطيريتيني بضباب، وانت وحدك عذبيتيني واني ادري بالغرام بلا يباب. هات اخذ الضكتة انا وكف لومك، كف لومك كافي ما اريد العتاب. العتب لو ينفع كنتان العاتب، العتب ما ينفع ولا يغير المصاب، والندم واللوت وكلمات الحسافة كلها نار تزيد نار. انسعدي بيه يا قلتي ما ذوق السعادة الا بربيعك، عيشي ليل يا قلتي ما عاش اللي يبيعك، واني تاليتني انبعت ما سويت 5 فلوس عندك كله منك. شنو رايك فيها؟ حلو. حلوة؟ يعني كلامها والقائها وكله حلو، طريقتها حلوة. كله حلو. حلو. يعني تستحق ال 111 مليون. يعني أنا هذا اللي موضوع يعني حقيقة اللي يعني كلش يعني مبوجني، يعني شايف شلون؟ يعني مو مبوجني يعني شخصيا. 111 مليون يعني رقم كبير، يعني 111 مليون يعني مو شوي، يعني قاعد نحكي يعني الشعب الملايين، الشعب العراقي في 5 يعني. نعم. شنو جايبني على 111 مليون؟ لو جايبني على الشعر مالتي، لو جايبني كموهبه. احنا بدنا نحكي بطريقة مو هنا، احنا بدنا نحكي على ال social media. الان الاعمار بدها تتابع ال social media وتسوي، يعني هسه انت صار لك ايش قد؟ من 2012، انت اول اغنية لك بال 2012. احمد اغنيتك ايش قد تسوي لايكات؟ يعني ممكن ايش قد مشاهدات تسوي عليها؟ يعني خلينا نقول فد مليونين. استاذ احمد جيبها انشرها يمي. يعني بابا انه يعني تستمد نجوميته، يستمدها منك يعني. مو يعني انت مدى انت يعني مدى اعرف شو تريد، بس بابط من يمي مدى اعرف. بس يعني انت هسه حكيتي بطريقة انه انت يبني نجوميته عليك. لا مع احتراماتي له. okay. يعني الولد لحد الان ما حكى كلمة بحقي مو حلوة. يعني ولا حكى، احنا بدنا نحكي انت ما بدنا نحكي انه بحقك او مو بحقك، انه مو زين او مو زين، احنا نحكي انه الان الاعمار اللي قاعدة خليك تحترمني شوية. ترى مو طريقه، ما احنا نقدر نحكي هيك. هاي مو طريقه. احترمني شوية. خلينا نوقف بس دقيقة، خلينا نوقف. اول شيء انت قاعدة يم نجوم. واول شيء انت على الكاميرا. okay. قاعدين من وقفتنا. العالم ما راح تحبك، تقول شنو هذا الفطير، شنو هذا دي يسوي بهاي البنية. العالم ما راح تحبك. لا، ما لك علاقة بالعالم تحبني ولا ما تحبني، انا جايبك حتى انجمك، حتى تنجمني؟ اي، حتى ليش انا امكانيتك الك تنجمني؟ لا، لان انت قاعدة يم نجم وقاعدة يم نجم ثاني. يا نجم. زين، قاعدة قول يم نجم. غيرها عمي. قاعدة يم نجم مهم. قول غيرها، قول غيرها، قول على. شنو؟ هاي منو انت تسولف؟ المخرج يا ست. المخرج وين المخرج؟ جيبوه. انت ليش ما تحترمين؟ ليش دا يحكي وياك؟ ليش ما تحترمين النجم اللي وياك؟ ليش ما تحترمين؟ بابا ايش فيك بالضبط؟ شو تريد من يمي؟ شو تريد؟ شو تريد بالضبط؟ أنت ليش قول لي ما قول لي. تحترمين الناس اللي قول لي وياك؟ شو تريد من يمي؟ اريد من يمك انه انت ماكو داعي تحكين فوتني بهالطريقة بالموضوع. الاستفزازية، وماكو داعي تحكين هيجي، لانه ماكو بيناتنا شيء حتى يصير هذا الموضوع، okay؟ الولد سالناه النجم قال انه okay يعجبك وانتهى الموضوع. ايش بيك؟ انت ايش بيك؟ لا، ولا تعلين صوتك بعد علي، okay؟ انا اللي ما علي صوتي، انا المتجوزة. اي عليتي صوتك، كل ساعة تقاطعينه وعليتي صوتك. قللت ادبي اني. نعم. يلا تفضلي. اوقف انت، اوقف. لا تعيطين ابوي، لا تعيطين. مقدم ابوي شنو؟ خليه يحترم، مثل ما اني جاي احترمكم وطبيت على القناة مالتكم محترمتكم وانتم احترموني. بابا قاعدة يم نجوم انت. كافي. قاعدة يم نجوم. يا نجوم. نجوم محترمين. انت تسولف، تضحك على روحك انت. يا نجم انت. هسه ما تحترمين، احترمي النجم باب الثاني. الحوش ما نخليك. احترمي النجم الثاني اللي وياي. باب الحوش ما نخليك، ما احترمكم. اثنيناتكم ما احترمكم. يا نجوم. هاي عالم ماكو شيء تريد تسويها. خرب. سلام يا حبيبي. شلون؟ هاي ننهي البرنامج؟ هذا جايب ضيف ثاني، يعني شنو يعني برنامج غير اكو غير، يعني شنو برنامج مبني على بنيه، يعني شنو؟ ها؟ انهي البرنامج شنو بعد؟ اي يعني مو احمد شنو يعني مقصود انه انت ما لك فد تاثير كبير على البرنامج، يعني ممكن تجيب لنا نسبه مشاهده يعني. okay؟ يعني ما تجيب لنا نسبه مشاهده. فذلك يعني وليش دزيت عليه اذا؟ ها؟ يعني هذا الشيء ليش دزيته؟ يعني انت شنو؟ يعني حقيقة يعني بس لا تزعل مني يا احمد، انا كنت داز على غير نجم. العفو بس استوديو ما دا اسمع صوتكم اكثر من قلقت. يعني حقيقة كنت داز على غير نجم، بس يعني شلون نسميها سد نقص، يعني اضطريت فخابرت. شنو جاي تلعب طاولة نقص احتياط؟ ايش بيك؟ لا مو نقص احتياط. لا شنو؟ يعني حقيقة أنا ما أعرفك يعني. يعني خابرت على المخرج قلت لهم شوفوا لنا أي واحد، قالوا بس واحد ما يطلع لقاءات وما حد يعرفه ويكيف إذا يجي هسه بهالسرعة هاي. زين؟ فخابروك يعني. اعطوني رقمك وخابرتك وقلت لك تعال. احترم وجهة نظرك يا راقي. أكيد لا أنا راقي يعني. أحمد أكيد راقي يعني كمان. أجورة شنو نازل نمرة ايش فيها؟ منها؟ تعال يعني خذ اجورك واطلع. اجورك شنو؟ محتاج لكم انا اخذ اجوري؟ ها؟ محتاج لكم؟ لا حبيبي حقك على الاقل فلوس التاكسي جيت بي يعني على الاقل يعني. لا والله فلوس الغداء على الاقل طوف فلوس غدا الساب. هسه شنو يلا هذا خلينا ننهي البرنامج. لا عادي حيعطوك هسه فلوس الغداء ويعطوك فلوس التاكسي okay؟ وين الماي حبيبي وين الماي؟ ها؟ ذاك هو وين؟ شلون؟ اعطوه فلوس تاكسي. ايه هاك حبيبي. اساسا هاي مال حبيبي برا يسمى لا okay؟ ها شنو هيك تذبه؟ شنو هيك تذبه؟ تعال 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 شنو تذب هيك المك؟ تعال بابا تعال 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 احكي وياك. شنو تذب هيك المايك؟ شنو ما تحترمني شنو؟ وانت تحترمت انت؟ ها؟ شنو اسئلتك بالبداية؟ شنو اسئلتي شنو؟ عالم دا اشوفك هالشكل احمد. يا عالم دراع عمر. عالم مو زين انا شو اسوي؟ انا سويت غير عالم هيك شافتك انه ما حد يعرفك، لا يقولون صوته ما حلو لو هيك. ايش بيك؟ انت ايش بيك؟ احترمي مكاني، احترمني اني، شنو تبي بالمايك هيك وتطلع؟ ها؟ تحترمه؟ احترم الناس اللي لازم احترمها. غصبا عليك تحترم. لا مو غصبا علي، ما تجاوزت انت. لا مو غصبا ما علي. انت اصلا ما تحترم، لا احترمت بنيه لا كذا، ايش بيك؟ وانت ايش بيك زحفت لها؟ دقوم عمد روح. ايش بيك زحفت لها انت كتيت روحك؟ برسيكو راسا اشتغلت عليها. ايش بيك؟ يلا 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 تعال طول جوره يلا. ايش بيك ياسر؟ شنو جوره؟ يلا طول جور يلا. انت تشمر قدام الكادر عندنا الولد لو شنو؟ لا لا مو اشمر اني. لا شنو؟ لا مو اشمر. لا شنو؟ دا احكي بزودي اني. زودك؟ اي بزودي دا احكي. لا دا احكي بزودي وش تسوي روح سوي يلا. عمد اسكت بابا قاعد راحة. يلا ايه لا هاي هواي صوتك دي نشاز زي يصير عندي. شلون تغني انت هاي صوتك؟ هذا المايك ذبيته ثلاث حفلات ما تجيب فلوسه. ايش فيك صافن عليه؟ ليش هذا ب 200 دولار؟ يلا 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 حبيبي يلا. شنو يلا؟ يلا حبيبي يلا. شنو يلا؟ يلا يلا يلا. حتى ملابسك ماش. ها شنو؟ شنو ليلك؟ شنو بوتين؟ لا شنو؟ ها؟ شنو؟ انت ايش لابس لعد؟ المراجع تنقاس بالملابس؟ لا بيش تنقاس؟ ها والله والله والله. يلا حبيبي يلا. حسابي بقى ما يطلع عمود تقولوا لي عمود اكتله يعني شلون؟ شنو؟ عمود اكتله. شنو؟ شنو؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ اكتلك. منو؟ قدامك. اعطيني فرصة بس، اعطيني فرصة. اعطيني فرصة. اوقف عفوا لي. وين؟ لا لا عفوا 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 بس عفوا عفوا شوي عفوا. وين عفوا؟ عفوا بابا وينه؟ اعطوني شلون سيفه؟ شلون سيفه اريد شلون سيفه؟ اعطوني ترايبيزو. لا كسر برضك بلي ترايبيزو. بس عفوا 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 دا اشوفه. وخر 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 عفوا وخر وخر مصطفى وخر مصطفى وخر مصطفى وخر. ياسر انت انسان محترم. لا تجيب لي السوفيكو. وين السوفيكو اضربه بيها هسه؟ طيني فتشي اضربه بيه السوفيكو هذا. طيني لك لك لك. ماشي وينك؟ خاف ضربتني مرتين انت. خاف ضربتني مرتين انت والليلك مالتك. تعال شوي وخر مصطفى. مصطفى ارد افلش وجهه شوي شوي شوي. الا افلشك. افلش وجهك. وخر. تعال تعال. يلا لك لك. شوي. ها تعال تعال وخر بس وخر. عفوا عفوا. شو يسوي؟ شو بالله؟ شو يسوي؟ شو شوي شو يسوي؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ اخ الله اخ الله قتلني اخ الله. ماشي طب انا ضربت انت بس حقول لك كلمة واحدة. طيني منك طيني اياه منك طيني. تعال تعال بس اقول لك كلمة واحدة. بس اقول لك اللي صار بك هذا كله كاميرا خفيه وعيب عليك تقتلني. احمد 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 احمد. لا لا لا. اوه صفقة احمد صفقة. تعال تعال. هاي شيل ابو احمد. هاي تلفيق من عندي والموضوع كله تلفيق وكله مو حقيقي. يا ايوه زين برستيكو. تعال اخوي تعال. انا اسف. زين انت وين كنت؟ انا اسف حبيبي حمادة. باو عيده. من الكتل بانتي ايدك يصير بيه. محمد هنا ماي تفتح لي لان ذاك راح. ماي علاوي ماي. بس تعال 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 شوي شوي شوي، تعال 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 احمد، تعال تعال احمد حبيبي. بوع بس نشوف ايده، بهاي ايده من الكتل مالتي. لعد انا شلون؟ لا احمد انا كلش اسف احمد، كلش اعتذر. خل احكي لك شغله احمد، خل احكي لك شغله. اولا بس ادينيك، اولا هذا بس جيب لي بناظر بناظر اللي يضربني بعيني على هذا. اولا هذا التقرير مو حقيقي، احنا ملفقين. okay احنا ملقنين الناس تحكي اصدقائك الحكي اللي حكوا عليك مو حقيقي، كلهم يحبوك يموتون عليك، وانت شخصية محبوبه وكلهم يحبوك. موضوعاتها كذب. هذا الفيسبوك مال كريستيانو، شايلين صورة كريستيانو خلينا صورته. وانا اسف كلش، بس احمد كلش خلوق. طلعت الفطور من خشمنا. احمد كلش خلوق، زين ورا فطور مو قبل فطور ربك. كلش خلوق، كلش مؤدب، كلش هواي ضغطت عليه يلا يعني سوى هيك. يعني كلش انداس على الحكي يلا وصل هالمرحلة. كلام استفزازي حيل. شنو اكثر شيء استفزك؟ خليني اوقف يمك حتى ما اجيب لك. اكثر شيء استفزك شنو؟ ما ادري ولا انا ادور بنات ما ادري شنو. ما ادور بنات، طبعا هاي اكيد باكو هذا الحكي، بس يعني تدرون شلون تستفز الواحد؟ لما تسمع علي فشي هو مو موجود فيه. يعني مثلا اسمع من اصدقائي انه هو كلش بعيد عن الموضوع، بعيد عن العلاقات وما ادري شنو. فشلون تستفزه؟ تستفزه فشي مو موجود. فتيجي تقول له انت هيجي. احمد كلش بس خوش تقتل احمد. شو اقتل عمي؟ خوش تضرب. عاشق بس شوف ايده صار بيه، ما احكي لك الكلى صار بيها. هاي الشلاق اليوم ما احكي لك الكلى راحت وقفت عندي. حبيبي احمد انا ممنون منك وانا اعتذر منك كلش اسف. لا اخوي انا اسف على الكتل اللي اكلته. حبيت اما الكتل اللي كتل. جماله طويل كلش احمد. انه يعني بس يمد رجله يوصلني، يعني وين ما افلت يوصلني. احمد قول شيء جمهورك برمضان، تقول لهم يحبوك اكيد. اكيد تحياتي جمهوري والكادر السومرية وقناة الام، قناة السومرية الغالية اللي وضعت بسمه بكل عراقي رغم المآسي اللي عايشين بها، بس الحمد لله والشكر. رمضان كريم عليكم، تحياتي لعن كل حضور. كاسر اخوي حبيبي قلبي، حبيبي حبيبي احمد، تحياتنا لك حبيب قلبي. هلا احمد، تعبتني يا احمد، تعبتني والله كتبت يا احمد. انا المفروض يعطوني مخصصات كلى، على مخصصات عيون، على مخصصات معده، على مخصصات رجل. النوبة زرقني بوحده مستقيمة يمنى على يسره، ما احكي لكم وقف عندي كل الامور. باكر جايك غاطي جايك. توقع بهالدنيا صفطه براجدي وقول له توقعت بهذا بحياتك بهاي اللحظة. ما دام كل شيء توقع بهالدنيا توقعتها براجدي. حلو بحقك هسه يقول له حلو. زين حكمة اليوم، الغدرك غدرة، شنو رأيك؟ ما غدرك هم غدرة. ليش؟ تحتي اطفال. زين مو خاف يعني يريد يدق الناقصة، مو بعدين يريد يدق الناقصة، على الاقل انت مطيال الواجب. اذ لم تكن جزء من الحل شو تسوي؟ تكون جزء من المشكلة. ايه زين. ايه طبعا. ايه حتى واحد لا يبقى هيك مزهريه، مو؟ لا يبقى مزهريه قاعد واقف. حلو حلو حلو. يلا حقيقة حنتقل إلى شيء. أخوي أحمد البحار، أني أكو مسألة حقيقة تفاجأت، لأن أنا أتابعك أشوفك إنه أنت كلش هادئ، أحس بيك إنه يعني فشي مختلف كل شيء، بس من سوينا استطلاع ويا أصدقائك وسألنا مجموعة من أصدقائك حتى ألم عليك معلومة، يمكن لأن أنا وياك أول مرة نتشاوف حقيقة، يعني أول مرة نتشاوف، ما متشاوفين قبل. فحاولت إنه أسأل أكثر عدد من الأشخاص عليك، من سألت عليك هواي اشخاص كانوا يقولوا لي كلمة، كان يقول احمد خوش ولد بس بيه مشكلة. احمد مشكلته شنو؟ احمد مشكلته انه هو كل. كلش هواية يغار من عندنا، يعني ويحاول يقعد يصمد علينا، يشوفنا ايش نحكي او ايش ناخذ كلمات او هيك، يروح ورانا يخابر على الشاعر ويقول له اقول لك انا سمعتك عندك هيك كلمات اعطينا اياها. مستحيل. ها؟ مستحيل. يعني تشتريها منه حتى لو زايد ورقة؟ لا، حتى من اختار اغنية كلام او لحن ويجي مثلا احد من زملائي يقول لي حلوة وعجبتني، بالعكس يعني انا استعد ادفع فلوسها واعطيها اياها. مستحيل هذا الشيء. زين ليش كلهم اجمعوا على انه انت اهم شيء بحياتك عندك البنات؟ يعني وتركض ورا البنات وتحاول انه اي بنيه تشوفها تحاول تكون وياها علاقة او هيجي على حساب حتى شغلك. يعني حتى اكو حادثه انه انت باحد الحفلات وحده من المعجبات اجوا ياخذون يمك صوره انه انت قلت لها اخذي رقمي. زين وصارت مشكلة وقالت لاهلها وصارت مشكلة، هاي على اساس انه اكو هيك موضوع. ايش بيك ياسر؟ شنو الحكي؟ لا يعني هاي اصدقائك مو رايي، انا رايي بيك يعني شهادتي بيك مجروحة، قلت لك انه انا اشوفك بغير طريقه، بس اقصد انه لا حبيبي غلط، ماكو هيك حكي. يعني نريد منك رد لهم لاصدقائك، يعني مو الي. لا حبيبي لا ارد اصدقائي ولا شيء، بس ماكو هذا الشيء. ما عندك هذا الموضوع؟ طبعا ماكو، ابد ماكو. احتمال يعني مو مضغوطين منك او ضايجين منك انه اكو؟ لا ما حد مضغوط. ها؟ لا كلهم يعني اقصد انه يعني اكو غيره احيانا تخلي واحد يحكي حكي ما حلو او بحق صديقه يعني. بس انا اكيد يعني مو هذا رايي بيك احمد، واحنا نريد منك توضيح حتى الوسط الفني. لا ماكو شيء حبيبي، ماكو شيء. ماكو هيك شيء. ماكو اكيد. زين ايضا تفاجئنا بمسالة انه بالاستطلاع، عندنا استطلاع راي سويناه عليك، حتى كل ضيف يجينا هنا، كل فنان يجي نسوي استطلاع راي عليه. خلينا نشوف شنو راي الناس بخصوص احمد البحار، شو يقولون عليه؟ شنو رايك بالفنان احمد البحار؟ عمي هذا يا هو. انا سامع اشاعة اول اغنية مسجلها بالدين والديانة قاعد تفتر وراه، يا ريت عنده صوت. والله خوش صوت وبيه حنيه، خليه يستمر بانتاجه لان انا احبه. والله جابه على الطرب، صوت صوره كشا مرحبا، لا صوت ولا صوره، يعني والله بنسمع صوته بالراديو اديره، يعني حرامات مطرب صوته كلش ما حلو، مو جرم هذا مطرب للاسف يعني. حقيقة أنا تفاجأت بهذا الموضوع، لأن أنا أحس إنه أنت تملك يعني خامة صوت، بس الناس يعني هاي محبة من الله والكره من الله، يعني سبحان الله إنه هو التوفيق من رب العالمين. يعني أكو واحد إيش قد ما يشتغل على روحه، إيش قد ما يسوي، يعني يحس إنه الناس ما تحبه. يعني شو تقول لهم لهذول اللي هيك يحكون؟ نحترم نظريتهم ورأيهم. تحترمهم؟ أكيد. أستاذ أحمد البحار، أكو بال social media الآن صار موضوع أنه الناس على ال social media هواية يحاولون أنه يدخلون لمواقع، وحتى أصبح أكو صدى لل social media. أستاذ أحمد، أكو صار صدى لل social media أكثر من الفضائيات، لأن أكو متابعين كلش له هواية. عندنا موهبة أستاذ أحمد، عندنا موهبة، هاي الموهبة مسوية ضجة كلش كبيرة على ال social media، يعني عندها عدد متابعين هواية، عندها لايكات هواية، عندها شغل كلش هواية. فاحنا حقيقة جذبني هذا الموضوع. خلينا نشوف على الفيس ايش قد عندها، بس نشوف شلونكم؟ يقول لك الضرب بالميت حرام. يعني مو معقولة دا اتفاجئ هيك باصدقائي، معقولة كانوا ما يحبوني؟ معقولة كانوا يجاملوني، يجون يقعدون ياكلون ويشربون ونطلع ونطب ونروح، كان كله مجاملة؟ يعني ولا واحد يحبني؟ زين ولا واحد على الاقل كبشة غلطه، يعني كتل كتل كتل، ايش بيكم؟ بس انا دا اشوف هواية ببطنهم، كل شوية دا اضغط عليهم. اجا خليني اطلع للسلامات. اليوم ضيفي اسمه احمد البحار. المشكلة احمد طويل طويل كلش، ويعني الله يستر. خلينا نشوف احمد البحار ايش حيسوي. انا وياك ضيفه. انت شاعرة؟ شاعرة. شرف بيك. تسلم. شنو رايك بستايلي؟ حلو. حلو؟ لو مو حلو؟ لا لا حلو. سألني ياسر قال لي شنو اخر اغنية؟ قلت له ابن الباشا. يا عبد الباشا. قلت له شنو من هو ياسر؟ ياسر سامي. هذا المقدم؟ بوده. أضوج منه. لا وربي. لا. يضوج اول ما جيت. ايه. يا معود. يعني انت اول مرة هنا لو؟ انا ضيفة وياك. اعرف يعني. اول مرة بتزوجني. يلا هسه شو وقت نطب؟ والله مليت. تدري صار لي ساعة هنا. انت هسه جيت؟ انا صار لي ساعة. مساء الخير، مساء السعادة، مساء الحب عليكم حبايبي مشاهدين. حياكم الله وهلا بكم ويانا وحلقة جديدة وبرنامج ياسر مان. ياسر مان يحييكم ويقول لكم نتمنى لكم يوم حلو وطيب، نتمنى لكم افطار شهي كان وصيام مقبول واجر ثابت باذن الله تعالى. الله يحفظ العراق وكل العراقيين من كل مكروه. يوميا نستضيف نجم صاعد الى طريق صحيح حتى يصل الى النجومية المحلية والنجوميه العربية. نجم حقق نجوميه محليه ويانا اليوم، قدر باغنية يسرق قلوب الشباب ويحبوه ويتابعوه وينتظرون منه الجديد. شخصية حلوة، كاريزما، كلها عوامل محبوب خلته انه يقدر يصل بشمه واحدة الى قلوبكم. الك شمه والي شمه. احمد البحار، مساء الخير. مساء النور عليك. كل عام وانت بخير. انت بالخير. رمضان كريم عليك حبيبي. وعلى امة محمد. شلونك احمد؟ الحمد لله. شلون امورك؟ غالي يا سوري. احمد انت كلش هادئ وهيجي احسك، يعني هاي هدوءك، يعني هدوءك وراه حزن، لو هدوءك وراه تفكير، لو قلق، لو شنو؟ لا حزن. حزن. صاير شيء كلش انه يخليك انه هيك تكون كلش حزين يعني؟ ايه. يعني شيء مؤثر بحياتك كلش يخليك؟ إيه. كلش. نقدر نعرفه لو صعب؟ لا عادي. شنو؟ اخوي استشهد قبل سنة تقريبا. الله يرحمه. يرحم والديك. الله يرحمه. فبقى الحزن بقلبي، ما قدرت اغيره، ما قدرت. اكبر منك الهدوء هو عامل اساسي بالحياة، بس اخذ من حياتي، اخذ من عمره، اخذ لا اصغر منك، اصغر مني بسنة. الله يرحمه، وهذا رفعه راس لنا كلنا. الحمد لله وشكر. من ما حمله من غيره على بلده وعلى اهله وعلى ناسه، يعني خلانا انه احنا نتباهى به، لو ما هو وغيره وغيره اللي يقاتلون الان واللي بساحات القتال احنا ما نقدر نمشي بطولنا. اكيد اكيد. ولا نتنفس ولا نقدر نمشي باي مكان نوصله. الله يبارك فيكم، احنا نمشي بزودكم وانت لازم تتباهى بيه، تفرح له يعني انه هو بمكان افضل من على يعني. ابطالنا الحشد الشعب المقدس وابطال الجيش العراقي الباسل والحشد الاكيد العشائري، ورمضان الحشد العشائري، ورمضان كريم عليهم ان شاء الله. رمضان كريم عليهم ان شاء الله. رمضان الانتصارات ان شاء الله يا رب. ان شاء الله حبيبي. ان شاء الله. احمد البحار، حتى ندخل دخول تقليدي، عندي فقره اسمها سرعة بديهية. لازم اسالك اسئلة وتجاوبني بسرعة، okay؟ اي جواب يطلع من عندك مقبول، بس المهم انه انا احس انه انت عندك سرعة بديهية. وحده تقول انا امراة اختلف عن باقي النساء. يمكن عندها سكسوكه. مثل مالتنا مو هيك؟ زينة. واحد تفلسف براسك وقال لك كل شيء من ثاني تكي لك تنجمني؟ لا، لان انت قاعدة يم نجم وقاعدة يم نجم ثاني. يا نجم. زين، قاعدة يم قول غيرها عمي. قاعدة يم نجم مهم. قول غيرها، قول غيرها. قول علي. شنو؟ هاي منو انت تسولف؟ المخرج يا رجال. المخرج وين المخرج؟ جيبوه. انت ليش ما تحترمين؟ ليش دا يحكي وياك؟ ليش ما تحترمين النجم اللي وياك؟ ليش ما تحترمين؟ بابا ايش فيك بالضبط؟ شو تريد من يمي؟ شو تريد؟ شو تريد بالضبط؟ قول لي قول لي. تحترمين الناس اللي قول لي شو تريد من يمي؟ اريد من يمك انه انت ماكو داعي تحكين بطريقة استفزازيه، وماكو داعي تحكين هيجي، لانه ماكو بيناتنا شيء حتى يصير هذا الموضوع، okay؟ الولد سالناه النجم قال انه okay عجبك وانتهى الموضوع. ايش بيك؟ انت ايش بيك؟ لا ولا تعلين صوتك بعد علي، okay؟ انا اللي ما علي صوتي، انا اللي اي عليتي صوتك، كل ساعة تقاطعينه وعليتي صوتك. قللت ادبي اني. نعم. يلا تفضل. اوقف انت، اوقف. لا تعيطين ابوي، لا تعيطين. قد ابوي شنو؟ خليه يحترم، مثل ما انا جاي احترمكم وطبيت على القناة مالتكم محترمتكم وانتم احترموني. بابا قاعدة يم نجوم انت. كافي. قاعدة يم نجوم. يا نجوم؟ نجوم محترمين. انت تسولف، تضحك على روحك انت. يا نجم انت. هسه ما تحترميني، احترمي النجم باب الثاني. الحوش ما نخليك. احترمي النجم الثاني اللي وياي. باب الحوش ما نخليك، ما احترمكم. اثنيناتكم ما احترمكم. يا نجوم. هاي عالم ماكو شيء تريد تسويها؟ خرب. سلام يا حبيبي. شلون؟ هاي ننهي البرنامج؟ هذا جايب ضيف ثاني، يعني شنو يعني برنامج غير اكو غير، يعني شنو برنامج مبني على بنيه، يعني شنو؟ ها؟ انهي البرنامج شنو بعد؟ اي يعني مو احمد شنو يعني مقصود؟ مقصود انه انت ما لك فد تاثير كبير على البرنامج، يعني ممكن تجيب لنا نسبه مشاهده يعني. okay؟ يعني ما تجيب لنا نسبه مشاهده. فذلك يعني وليش دزيت عليه اذا؟ ها؟ يعني هذا الشيء ليش دزيته؟ يعني انت شنو؟ يعني حقيقة يعني بس لا تزعل مني يا احمد، انا كنت داز على غير نجم. العفو بس استوديو ما دا اسمع صوتكم اكثر من قلقت. يعني حقيقة كنت داز على غير نجم، بس يعني شلون نسميها سد نقص، يعني اضطريت فخابرت. شنو جاي تلعب طاولة نقص احتياط؟ ايش بيك؟ لا مو نقص احتياط. لا شنو؟ يعني حقيقة أنا ما أعرفك يعني. يعني خابرت على المخرج قلت لهم شوفوا لنا أي واحد، قالوا بس واحد ما يطلع لقاءات وما حد يعرفه ويكيف إذا يجي هسه بهالسرعة هاي. زين؟ فخابروك يعني. اعطوني رقمك وخابرتك وقلت لك تعال. احترم وجهة نظرك يا راقي. اكيد لا انا راقي يعني. احمد اكيد راقي يعني كمان. اجورك شنو نازل نمره ايش بيها؟ من هذا؟ تعال يعني خذ اجورك واطلع. اجورك شنو؟ محتاج لكم انا اخذ اجوري؟ ها؟ محتاج لكم؟ لا حبيبي حقك على الاقل فلوس التاكسي جيت بي يعني على الاقل يعني. لا والله فلوس الغداء على الاقل طوف فلوس غدا الساب. هسه شنو يلا هذا خلينا ننهي البرنامج. لا عادي حيعطوك هسه فلوس الغداء ويعطوك فلوس التاكسي. okay؟ وين المي حبيبي وين المي؟ ها؟ ذاك هو شو شلون؟ اعطوه فلوس تاكسي. ايه هاك حبيبي. اساسا هاي مال حبيبي برا يسمى لا okay؟ شنو هيك تذبب؟ شنو هيك تذبب؟ تعال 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 شنو تذبب هيك المك؟ تعال بابا تعال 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 احكي وياك. شنو تذبب هيك المايك؟ شنو ما تحترمني شنو؟ انت تحترمت انت؟ ها؟ شنو اسئلتك بالبداية؟ شنو اسئلتي شنو؟ عالم دا اشوفك هالشكل احمد. يا عالم دراع عمر. عالم مو زين انا شو اسوي؟ انا سويت غير عالم هيك شافتك انه ما حد يعرفك، لا يقولون صوته ما حلو لو هيك. ايش بيك؟ انت ايش بيك؟ احترمي مكاني، احترمني اني، شنو تبي مايك هيك وتطلع؟ ها؟ تحترمت؟ احترم الناس اللي لازم احترمها. غصبا عليك تحترم. لا مو غصبا علي، ما تجاوزت انت. لا مو غصبا ما علي. انت اصلا ما تحترم، لا احترمت بنيه لا كذا، ايش بيك؟ وانت ايش بيك زحفت لها؟ دقوم عمد روح. ايش بيك زحفت لها انت كتيت روحك؟ برسيكو راسا اشتغلت عليها. ايش بيك؟ يلا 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 تعال طول جوره يلا. ال face مالتها هاي اسمها لوليتا، كنت شفتها بغرفه المكياج. هاي لوليتا بعدد المتابعين عندها ايش قد؟ 111 مليون و885. okay؟ رقم كبير يعني 111 مليون، يعني واصله مرحلة عالمية يعني داخله جينيفر لوبيز. مو جينيفر لوبيز، مو هيك، مو على قولتك جينيفر لوبيز، اكو مبالغه بالموضوع. على تويتر خلينا نشوفها على تويتر شنو؟ بدنا نشوف على تويتر عندها 9 ميجا بايت، يعني 9 مليون عندها. عدد اللايكات مالتها ميجا، اسف مو ميجا بايت، عدد اللايكات 2,373,000. هاي الضجة كلها على فيديوهات شنو؟ فيديوهات منزلتها شعر، هي تقرا شعر وتأدي شعر. حقيقة موضوع اثار اهتمامي. okay؟ وخلينا نشوف انه شلون وصلت الى هاي المرحلة نستضيفها. تفضلي. هلا هلا مرحبا، شلونك؟ شلون الصحة؟ اخبارك؟ كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير. شلون صحتك؟ الحمد لله تمام، انتم شلونكم؟ هلا لوليتا. لوليتا، كلش جذبني موضوعة انه انت عندك عدد كبير من المتابعين على الفيس وعلى التويتر. اتصلت عليك قلت لك اريد نستضيفك حتى نحكي بموضوع ال social media ويا نجمنا اكيد الاستاذ احمد البحار. صار لك ايش قد بهاي الموهبة؟ 5 اشهر. 5 اشهر من مسوي هاي المواقع وهيك؟ 5 اشهر ومحصله 111 مليون، مو مبالغه شوية استاذ احمد؟ 111 مليون مو هواية؟ احلام ما جابت هيك، انه الملك. مو انا الملكة ما جابت 111 مليون. ليش، شنو؟ يعني عدد كبير، نقصد انه عدد كبير يعني. شو جاي تستهزئ بيه؟ لا، مو دا نستهزئ، العفو، بس احنا ايش نقول؟ نقول انه الرقم شوية مبالغ به. انت يا مواليد؟ مواليد 96. مواليد 96. خلينا نسمع شيء حتى يقيمك اكيد، لانه عنده ذائقة شعريه، لانه كفنان وكمطرب ويعرف يختار الكلمات والالحان فعنده ذائقه، فيريد نسمع موهبتك وحتى نحكي بموضوع ال social media. okay؟ اكيد. يلا. كله منك، انت اللي خليتيني احبك واحصد من الحب عذاب، وانت قصيتي لي جنح وطيريتيني بضباب، وانت وحدك عذبيتيني واني ادري بالغرام بلا باب. هات اخذ الضقت انا وكف لومك، كف لومك، كافي ما اريد العتاب. العتب لو ينفع كنت انا العاتب، العتب ما ينفع ولا يغير المصاب، والندم واللوت وكلمات الحسافة كلها نار تزيد نار. انسعدي بيه يا قلتي ما ذوق السعادة إلا بربيعك، عيشي ليل يا قلتي ما عاش اللي يبيعك، واني تاليتني انبعت ما سويت خمس فلوس عندك، كله منك. شنو رايك فيها؟ حلو. حلوة؟ يعني كلامها والقائها وكله حلو. طريقتها حلوة. ايه. كله حلو. حلو. يعني تستحق ال 111 مليون؟ يعني أنا هذا اللي موضوع يعني حقيقة اللي يعني كلش كلش يعني مبوجني، يعني شايف شلون؟ يعني مو مبوجني يعني شخصيا. 111 مليون يعني رقم كبير، يعني 111 مليون يعني مو شوي، يعني قاعد نحكي يعني الشعب الملايين، الشعب العراقي في خمسة يعني. نعم. شنو جايبني عن 111 مليون؟ لو جايبني على الشعر مالتي، لو جايبني كموهبه؟ احنا بدنا نحكي بطريقة مو هنا، احنا بدنا نحكي على ال social media. الان الاعمار تتابع ال social media وتسوي، يعني هسه انت صار لك ايش قد؟ من 2012، انت اول اغنية لك بال 2012. احمد، اغنيتك ايش قد تسوي لايكات؟ يعني ممكن ايش قد مشاهدات تسوي عليها؟ يعني خلينا نقول فد مليونين. استاذ احمد، جيبها انشرها يمي. يعني بابا انه يعني تستمد نجوميته، يستمدها منك يعني. مو يعني انت مدى انت يعني مدى اعرف شو تريد بس بابط من يمي، مدى اعرف. بس يعني انت هسه حكيتي بطريقة انه انت يبني نجوميته عليك. لا، مع احتراماتي له. اي okay يعني الولد لحد الان ما حكى كلمة بحقي مو حلوة. يعني ولا حكى، احنا نحكي مو انت ما نحكي انه بحقك او مو بحقك، انه مو زين او مو زين، احنا نحكي انه الان الاعمار اللي قاعدة. خليك تحترمني شوية. ترى مو طريقه، ما حنقدر نحكي هيك، هاي مو طريقه. احترمني شوي. خلينا نوقف بس دقيقه، خلينا نوقف. اول شيء انت قاعدة يم نجوم. واول شيء انت على الكاميرا. okay. قاعدين من العالم ما راح تحبك، تقول شنو هذا الفطير، شنو هذا اللي يسوي بهاي البنية. العالم ما راح تحبك. لا، ما لك علاقة بالعالم تحبني ولا تحبني، انا جايبك حتى انجمك. حتى تنجمني؟ اي حتى. ليش انا؟ ايش بيك ياسر؟ شنو جورك؟ يلا طول جور يلا. تشمر قدام الكادر عندنا الولد لو شنو؟ لا مو اشمر اني. لا شنو؟ لا مو اشمر. لا شنو؟ دا احكي بزودي اني. زودك؟ اي بزودي دا احكي. لا دا احكي بزودي، وش تسوي روح سوي يلا. يا عمي اسكت بابا قاعد راحة. يلا ايه لا هاي هواي صوتك دي نشاز زي يصير عندي. شلون تغني انت هاي صوتك؟ هذا المايك ذبيته 3 حفلات ما تجيب فلوسه. ايش فيك صافن عليه؟ ليش هذا ب 200 دولار؟ يلا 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 حبيبي يلا. شنو يلا؟ يلا حبيبي يلا. شنو يلا؟ يلا يلا يلا. حتى ملابسك واش؟ ها. واش شنو ليلك؟ شنو بوتين؟ لا شنو؟ ها؟ شنو؟ انت ايش لابس لعد؟ المراجل تنقاس بالملابس؟ لا بيش تنقاس؟ ها. والله. والله؟ والله. يلا حبيبي يلا. السبب ما يطلع عمود تقولوا لي عمود اكتله، يعني شلون؟ شنو؟ عمود اكتله. شنو؟ شنو؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ اكتلك. طلت منو؟ قدامك. اعطيني فرصة بس، اعطيني فرصة، اعطيني فرصة. اوقف، عفوا لي. وين؟ لا لا، عفوا عفوا بس، عفوا عفوا شوي، عفوا. وين عفوا؟ عفوا بابا، وينه؟ اعطوني شلون سيفه، شلون سيفه اريد، شلون سيفه. اعطوني ترايبيزو. لك هسه برضك بلي ترايبيزو. بس عفوا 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 عفوا، دا اشوفه. وخر وخر وخر، عفوا وخر وخر مصطفى، وخر مصطفى، وخر مصطفى، وخر. ياسر انت انسان محترم. لا تجيب لي السوفيكو، وانا السوفيكو اضربه بيها هسه. طيني فتشي اضربه بيه السوفيكو هذا. طيني لك لك لك. ماشي، وينك؟ خاف ضربتني مرتين انت، خاف ضربتني مرتين انت والليلك مالتك. تعال شوي واخر مصطفى، مصطفى برد افلش وجهه شوي شوي شوي، الا افلشك، افلش وجهك. وخر، تعال تعال. لك لك ها تعال تعال، وخر بس وخر. عفوا عفوا، شو يسوي؟ شو بالله؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ اخ الله، اخ الله، قتلني، اخ الله. ماشي، طب انا ضربت انت، بس حقول لك كلمة واحدة. طيني النك، طيني اياه منك، طيني. تعال تعال، بس اقول لك كلمة واحدة، بس اقول لك اللي صار بك هذا كله كاميرا خفيه، وعيب عليك تقتلني. احمد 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 احمد، لا لا لا، صفقة لحظة، صفقة. تعال تعال، هاي شيء احمد، هاي تلفيق من عندنا، والموضوع كله تلفيق وكله مو حقيقي. يا زين برستيكو. تعال اخوي تعال، انا اسف. زين انت وين كنت؟ انا اسف حبيبي حمادة. باو ايدك من الكتل مالتي، ايدك صار بيه. حمد هنا مايك تفتح لي لين ذاك راح. ماي علاو ماي. بس تعال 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 شوي شوي شوي، تعال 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 احمد، تعال تعال احمد حبيبي. باوع بس نشوف ايده، باوع ايده من الكتل مالتي. لعد انا صار. لا احمد انا كلش اسف احمد، كلش اعتذر. خل احكي لك شغله احمد، خل احكي لك شغله. اولا بس اديني.